السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هتكلم النهاردة عن الدينامو، وهو مصدر الكهرباء في السيارة، وهو اللي بيشحن البطارية. وظيفة الدينامو شحن البطارية. تمام. الدينامو بيطلع لي جهد من 13.8 لحد 14.4 فولت. أنا عايز منه كهرباء وأرضي، يعني موجب وسالب. الموجب باخده من الطرف ده، بيطلع كهرباء هنا بيتوصل بالبطارية، بالطرف الموجب للبطارية. وجسم الدينامو ده هو اللي بيطلع منه الطرف السالب. ممكن حد يسأل طب ما أنا البطارية عندي بتغذي العربية، تمام، فيها الموجب والسالب وبتغذي لي الأحمال اللي في العربية، بس البطارية هتفضى شحن. تمام. فلازم يبقى في شاحن يشحن البطارية، فهو ده الدينامو. الدينامو ده عندما اشتغلت العربية هيبدأ يطلع لي موجب من هنا وسالب من جسم الدينامو، ويشحن لي بيه البطارية، وكمان يتحمل الأحمال اللي في العربية، الأحمال الكبيرة اللي هي زي الكشافات الأمامية، وزي المراوح بتاعت التبريد، مروحة التكييف، وهكذا. فده كده منظومة الشحن في العربية، البطارية والدينامو. دايرة الشحن بتبدأ ازاي؟ الأول بتبدأ بالبطارية. البطارية هي اللي بتجيب لي كهرباء للدينامو، تمام، وتشتغل العربية. أول ما تشتغل العربية الدينامو ده هيكون خرج كهرباء، يرجع يشحن البطارية تاني. يبقى أنا البطارية بستخدمها في أول الدوار، وبعد كده بيبدأ الدينامو يشحن لي البطارية ويتحمل الأحمال اللي في العربية. طب هل كده البطارية ملهاش لازمة ممكن أفصلها؟ لا. دور البطارية هنا إن هي بتحافظ لي على مستوى الشحن بتاع الدينامو، وبتحافظ على الجهد ثابت في العربية. لأن لو أنا شلت البطارية، السيارات الحديثة كلها فيها كنترول، فالكنترول هيتحرق. تمام. فهي البطارية تعتبر زي كأني مثبت جهد. الدينامو في هنا الطرف الموجب بيروح للبطارية، والطرف السالب في جسم الموتور، ومنه بيوصل للبطارية، دايرة مغلقة. طيب هو ده بس التوصيلة الكهربائية اللي في الدينامو؟ لا، أنا لازم أتحكم في تحكم في الدينامو ده، إن أنا عايز أثبت الجهد في الحدود اللي أنا قلت عليها. تمام. وإن الدينامو ده يعرف إن العربية اشتغلت. فأنا هنا عندي فيشة كهرباء، تمام، بتاعه التحكم في الدينامو، فيها 3 اطراف كهرباء. طبعا مش كل الدينامو في جميع السيارات 3 اطراف كهرباء، لا، في بيبقى 2 طرفين بس. فالدينامو اللي معانا بتاع جيلي إيميجرانت، وهو نفسه بتاع التويوتا. تمام. فانا عندي 3 اطراف كهرباء: طرف كهرباء مباشر من البطارية، تمام، وطرف كونتاكت، يعني ان انا اول ما افتح الكونتاكت بتاع العربية توصلني كهرباء هنا، يفهم منها الدينامو ان العربيه اشتغلت. الطرف الثالث ده طرف اللمبه، ان انا اول ما بفتح كونتاكت في لمبه بتنور عندي. اول ما الدينامو ده يبدا يشحن البطاريه، اللمبه بتطفي، اللي هي بنسميها لمبة البطارية أو لمبة الدينامو في طابلو السيارة. طريقة عمل الدينامو أصلا إزاي؟ إن أنا عندي أدي البكرة دي بيلف عليها سير اسمه سير الدينامو، أو السيارات الحديثة بيبقى كلها سير اسمه سير المجموعة. تمام. فبياخد حركته من طنبورة الكرنك، فأول ما هيلف السير هيلف لي البكرة دي. تمام. وهيكون في كهرباء جاتني من البطارية، تمام، فهيبدأ يتولد لي فيض مغناطيسي دوار جوه الموتور. فانا هيطلع عندي هنا على طول كهرباء موجب وسالب من جوه. دلوقتي انا عاوز اعرف الدينامو ده شغال ازاي من جوه، عشان اقدر اشخص الاعطال لما تظهر فيه. تمام. فانا زي ما قلت الدينامو بياخد الحركه من هنا، تمام، وبيطلع لي كهرباء وارضي من هنا، تيار دي سي يشحن بيه البطاريه. لكن هو شغال ازاي من جوه ده اللي هنعرفه دلوقتي. فهو انا عندي الدينامو دلوقتي، تمام، في غطاء خارجي، وفي فيشه هنا بتيجي من الكنترول من العربيه، فيشه الضفيره. تمام. هبدا افك من هنا. انا مجهز في مسمار هنا فكيته،
وفي صامولة دي. هبدأ اشيل الغطاء اللي من ورا ده، تمام. فهو ده اللي جوه الدينامو. اللي جوه الدينامو في ملف اللي هو الموبينة دي، تمام. وفي ملف ثابت، تمام. فالموبينة دي لما هتلف ويجي لها كهرباء هتولد مجال مغناطيسي هيتقاطع مع الملفات بتاعت الستيتور اللي هو الملف الثابت ده الخارجي، فهيولد لي كهرباء اي سي، الكهرباء بتاعت البيت 3 فاز، تمام. فانا طبعا مش عايز اي سي في العربيه، فهيبدا لازم ادخل حاجه اسمها الموحدات، دايره توحيد كهرباء، اللي هي دي عباره عن 6 ديود، تمام. ف3 ديود هيطلعوا لي الكهرباء اللي هنا، و3 ديود هيطلعوا لي السالب اللي هو في جسم العربيه. ده كتاوت شحن، تمام. فهو ده بينظم لي الشحن، بيجيب لي كهرباء هنا على الفرش الكربونيه، دي اسمها فرش كربونيه او شربون، متصل بالعمود بتاع الروتور اللي هو الملف الدوار، فبيولد لي الكهرباء فيه. فانا عن طريق كتاوت الشحن ده بقدر اتحكم في الكهرباء اللي خارجه من هنا. الشربون برضو، الشربون لان هو اللي بيوصل لي الكهرباء هنا على الملف الدوار. فبالتالي لما انا فهمت الدايره بتاعت الدينامو اقدر اشخص الاعطال اللي ممكن تحصل في الدينامو. الاعطال، اول حاجه فيشه الكهرباء اللي جايه هنا 3 اطراف كهرباء لازم اشيك عليهم، لان انا في عندي طرفين كهرباء وفي طرف لمبه، تمام. فممكن اطراف الكهرباء اللي جايه هنا في فيوزات، مش بيبقى على طول مباشر، لازم في فيوزات، فممكن يبقى الفيوز ضارب او السلك مش واصل كويس هنا، تمام. فما مش هيبقى ذنب الدينامو، هيبقى الضفيره بتاعت العربيه، تمام. برضو طرف الكهرباء اللي هنا بيبقى واصل بالبطاريه، بس برضو لازم واصل عن طريق فيوز كبير بيبقى 80 امبير، تمام. فلازم اشوف الفيوز اللي واصل هنا، تمام. ممكن برضو الكتاوت الشحن ده يبوظ، تمام. ممكن الشربون ده يخلص، تمام، فبيتغير الشربون ده. ممكن برضو احد الديودات ده يتلف، فبالتالي مش هيحصل توحيد للتيار، تمام. فبالتالي الدينامو مش هيشحن البطارية، تمام. برضو في عطل خارجي بعيد عن الكهرباء، اللي هو ايه؟ اللي هو ان سير المجموعة ده يتقطع، لو اتقطع فالدينامو مش هيلف، فبالتالي مش هيطلع لي كهرباء. طبعا اي عطل لازم يتصلح، تمام. عندي الكتاوت الشحن ده لما يعطل، تمام، ممكن اجيب نفس الكتاوت ده بيتغير لوحده، اشتريه بتاع العربية واغيره، تمام. طيب في بعض الاحيان ممكن الكتاوت ده ما لاقيهوش، تمام، او الاقيه غالي بسعر الدينامو، تمام. فبنعمل زي حل مؤقت لحد استبدال الدينامو، ان انا هجيب دينامو بداله، فممكن اكون مش لاقي الدينامو، فبنركب حاجه اسمها كتاوت خارجي. كتاوت ده، تمام، بتوصل في العربيه زي ما انت شايف. يعني الدينامو ده اللي معايا الكتاوت ده بايظ، تمام. فايه اللي عملناه؟ ركبنا في العربيه كتاوت خارجي لحين استبدال الدينامو ده، تمام. فهو ده الكتاوت ده يعتبر هو نفسه ده او بديل ليه، تمام. اما لو العطله عندي في الشربون، لا لازم الشربون ده يتغير، لكن انا شايف الشربون كويس، تمام. الاسلاك دي طبعا تعديل، عشان انا غيرت من الفيشه دي، تمام، اللي هو الكتاوت ده، فطبعا عندي بايظ، فانا عملت توصيله جديده لكتاوت شحن خارجي يحل محل الكتاوت ده، تمام. في عندي برضو هنا لو ركزنا هنا في 3 ديود، تمام، غير ال6 اللي انا اتكلمت عليهم. ال3 دول اسمهم سيليكونات لمبه او ديود لمبه، تمام. فهنا دي بتتصل بالطرف ده بتاع اللمبه، تمام. فانا عندي معناها ان الدينامو بيشحن، اول ما الدينامو يشحن يبقى اللمبه اللي في الطابلو تطفي،
تمام. لكن لو الدينامو ما بيشحنش، في اي مشكله في الشحن، فطبعا اللمبه هتفضل منوره عندي في الطابلو، وكده معناه ان في مشكله في الدينامو او في مشكله في البطاريه. في سؤال بعض الناس بتحتار فيه، انا عندي دلوقتي لمبه البطاريه منوره في الطابلو، تمام. طيب اعرف ازاي العطل في الدينامو ولا في البطاريه؟ تمام. فبعض الناس بيعمل ايه؟ بيروح يشغل العربيه ويروح يفك الطرف الارضي بتاع البطاريه، ويقول لك لو العربيه بطلت يبقى الدينامو بايظ، لو العربيه ما بطلتش يبقى الدينامو سليم. طبعا الكلام ده غلط، وممكن يبوظ لي الكنترول بتاع العربيه، تمام، ويبوظ لي الكهرباء في العربيه. فده خطأ جدا. لا، انا عشان احدد العطل من الدينامو ولا من البطاريه لازم استخدم الافوميتر. تمام. الافوميتر ده احنا قلنا هقيس جهد البطاريه هي والعربيه مش شغاله، فجهد البطاريه والعربيه مش شغاله هيبقى ال 12 فولت. بظبط الافوميتر على تيار مستمر، تمام. فلما احط الطرفين بتوع الافوميتر على طرفين البطاريه، المفروض ان ده يقيس لي ال 12 فولت بتاعت البطاريه، تمام. هشغل العربيه، هقيس برضو الجهد على البطاريه، فلو الجهد زي ما هو 12 فولت كده معناها ان الدينامو مش بيشحن، تمام. لكن لو الجهد 14 فولت، تمام، يبقى الدينامو بيشحن، والمشكله كده عندي في البطاريه. فده منظومه الشحن في العربيه. الدينامو موجود في كل العربيات، تمام، ايا كان ملاكي نقل اي حاجه، الدينامو ده 12، تمام. لو جينا بصيت للبيانات بتاعت الدينامو هلاقي الدينامو ده 14 فولت، 14 فولت 100 امبير، تمام. اما السيارات النقل الثقيل بيبقى في دينامو 24 فولت. لكن الفكره واحده في الدينامو، تمام. عرفنا المكونات بتاعت الدينامو، عرفنا ازاي نختبر الدينامو ونعرف المشكله منه ولا لا، وايه الاجزاء اللي ممكن تتغير في الدينامو. اعراض ان انا اعرف ان الدينامو فيه مشكله، حتى لو الشحن شغال اعرف منه ان الدينامو ده بدا يبقى ضعيف. اول حاجه لما اجي انور الانوار الاماميه الاقيها ضعيفه، قاتمه، فايه كده معناها ان الشحن بتاع الدينامو ضعيف. برضو لما اجي ارفع الازاز بتاع العربيه الاقي الار بي ام بيطلع وينزل معايا، فممكن من ضمن الاحتمالات ان الدينامو ده عزم على الموتور. الفيشه بتاعت العربيه هنا قلنا 3 اطراف، الطرف فيه كهرباء مباشر من البطاريه، تمام. ليه؟ لان الكتاوت ده بيشوف الجهد بتاع البطاريه كام، فبناء عليه هيزود فيض مغناطيسي هنا او كهرباء هنا للروتور، تمام. فبالتالي هيطلع لي كهرباء ويحافظ لي على جهد الدينامو مثلا عند 14. هنا واخد خط كهرباء مباشر. لا، بعض السيارات بيبقى كنترول العربيه هو اللي متحكم، فبالتالي بيبقى فيه كهرباء جايه من كمبيوتر العربيه للايه، سلكه، يعني سلكه مباشره من كنترول العربيه للدينامو، بحيث بيتحكم في الكهرباء اللي طالعه من الدينامو، لان الكمبيوتر بتاع العربيه بيبقى حاسب الاحمال على الموتور. فبالتالي مثلا بيبقى في السرعات البطيئه ممكن يخلي انا كده مش محتاج عزم، فبالتالي بيخلي الدينامو يشحن اكتر، تمام. اما في السرعات العاليه فيروح الكمبيوتر يبعت للدينامو ان ايه، خلي الشحن ضعيف شويه، تمام، لان انا محتاج عزم للموتور في السرعات العاليه. فده تحكم الكمبيوتر بتاع العربيه. في حالة تلف الدينامو، تمام، هل ينفع أدي للعربية وصلة، تمام، وامشي بالعربية لغاية لما أروح أغير الدينامو؟ لا طبعا، تمام. بالكلام ده بعمله في حالة تلف البطارية كده عندي مش بتشحن، فالبطارية هي اللي بتديني الكهرباء في البداية للدينامو عشان الدينامو يبدأ يشحن، تمام، يشحن البطارية.
فانا الدينامو عندي هو اللي بايظ، هو اللي فيه المشكله، مش بيشحن. فانا لو اخدت وصله من عربيه تانية، انا اديت شحنه للبطاريه، البطاريه لما هتيجي تدي شحنه هنا للدينامو، الدينامو مش شغال، فبالتالي مش بيشحن. تمام. فبالتالي مش بيشحن، فانا كده مش هقدر اعمل اي حاجه للعربيه. كده العربيه تتحمل، يا اما البطاريه تبقى مشحونه، اشحنها شحن كامل واحطها في العربيه، فيدوبك هتمشيني كام كيلو اقدر امشيهم بدون شحن الدينامو، لحد لما اوصل لكهربائي ويبدا يصلح لي الدينامو او يتغير. تمام. دي كل المعلومات، وده كان حاجة مهمة جدا. الدينامو في العربية لازم ابقى عارف عنه كل حاجة، وابقى عارف هتصرف ازاي في حالة تلف الدينامو. وشكرا لكم.